صباح الخير البنات، عسلامة، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت نبدا لكم هاد لا فيديو ونوري لكم هاد لا بلانت كي بورت هاد لي مانيفيك فلور دايوغ. شوفوا شحال شابين. واسمها ليتوال دو بيتليهم، وكاين اللي يعيطوا لها لي فلور دو 11 باسكو يبداو يتفتحوا ابارتير دو 11. لي بوتانيست ولا جو كخوا لي زاربوريست يخدموا بهاد لا بلانت دي زيليكسير بور تريتي كلكو مالادي ولا كلكو تروبل. دوك نحط لكم لا ليست في لا بار دانفو. Même les spécialistes en psychologie pour traiter les gens malades, pour les gens qui ont reçu un choc émotionnel. C'est vraiment le fait de regarder le bouquet برك, c'est comme regarder un ange ou ما باليش. Ça donne du baume au cœur. Franchement, واحد كيشوفو il a un regard nouveau sur la vie. فوالا انا لهنا حبيت نوريه لكم en plusieurs jours كيما راكم تشوفوا لي فوتو ما مش كيف كيما الايامات الاخرين هذوك كانت سخانه وكامل. انا جو بونسيت باللي لا بلانت سي بون راحت ماتت ما نزيدش نشوفها. درت لها ميم تلوى راكم تشوفوا هذيك لا بارتي مارون هذيك. على بالكم باللي تلوى اللي ريش ان فوسفور ان ازوت اي ان سيل مينيرو مليحه لي بلانت. كملت نسقي لا بلانت لو بلو نورمالمون دو موند حتى نجزت هذيك السخانه. ومن بعد ولات تخرج في لي فلور بالعقل بالعقل حتى عاودت حيات كومبليتمون ولات لها لا كولور هذاك لو فيغ شباب ولي فلور بداو يتفتحوا وحده مر وحده. لهنايا سيتي اون بريز مع لابريميدي. شوفوا لي فلور كيفاش يتغلقوا لابريميدي وفي الليل يتغلقوا كومبليتمون يولوا فريمون كوم ان بوتون. فوالا انا كل ما نوض صباح لازم نطلع عليها هاد لا بلانت باسكو فريمون كيما قلت لكم elle donne le sourire, elle donne la pêche et tout ça. دوك ندخل الكوزينة. أنا اليوم راني حندير une simple salade للفطور. c'est la salade de lentilles، سلطة العدس. كاين بزاف اللي ما يعرفوهاش، حبيت نتقاسمها معاكم. كامل نعرفوا باللي العدس il est riche en fer mais pas que. فيه les sels minéraux, les antioxydants, les protéines. riche en vitamine B9. مليح système nerveux، مليح pour l'immunité surtout دوك مع كورونا واحد يكتر منه وما يخافش. لا سالاد هذه مليحه للكبار للصغار اللي يفل غاردي لا لين ويخافوا ياكلوا اون بون اسيات من هاد لا سالاد ايزونون بور لا جورني. نسحقوا حبه خيار، حبه فلفل خضراء واحده حمراء، حبه طوماطيش، حبه بصل الا كانت كبيره موين سينو نص وحده كبيره، معدنوس اللي حب يزيد الحشيش ولا الكرافس. نسحقوا شويه طون وكيف كيف شويه مايس لا موتي تاع لابواط هكداك. حبيبات ولاد الدجاج كل وحده شحال تحب دير، زيتون كحل زيتون خضر. فوالا. وكنت بيان سور العدس دوكا راوي او يغلي شويه، كنت شمختو الافونس واحد 2 سوايع باش كي نطيبوه ما يطولش في الطياب وما يبير با الفايده تاعو. نبداو تاني بالولاد الدجاج نحطوه يغلي ونروحو نقطعو الخضره ديالنا. نوريلكم برك العدس لهنايا قريب نطفي عليه. كنت حطيت له سنينه توم باش نكهو العدس هذاك ويعطينا ان بون غول لا سالاد ديالنا. وبيان سور العدس هذاك كي حطيته يطيب درت له شويه ملح باش ما يطيبش صامت. هنا كما قلت لكم حطيت ولاد الدجاج يغلي اكوتي ونروحو نديرو لا فينيغريت. نسحقو فيها زيت زيتون بيان سور، نسحقو اون بون كونتيتي باش تجينا سلطه ديالنا مشربه مليح. نديرو لا موتارد، شويه ملح، زدت شويه خل ابيض وعصرت نص حبه قارص ماشي كومبليت شويه برك. ومن بعد بيان سور فلفل الكحل، اللي حب يزيد زعتره. سلطه هذه فريمون ديروا فيها واش حبيتوا. انا هذا واش درت وانتم اللي حب يزيد حاجه يزيدها. هنا قطعه المعدنوس راني زدتو، خلطوا كلش. وبيان سور جبت الزيتون ديالي الخضر بيان سور، الكحل راني حنديرو من الفوق. نديرو هذيك لابواط تاع الطون، اون بتيت بواط انا درت.
نزيدو هداك المايس لا موتي د لا بواط كيما قلنا، نخلطو كل حاجة، نحطو لو سالادي ديالنا بجيه ولا في الفريغو دو بريفيرونس باش يقعد لنا كلش فري، ونروحو لهادوك لي ليغوم اون ان موفمون هاهم واجدين، قطعتهم تخي فان كامل لي مورسو قد كيما راكم تشوفوا. سي بون بور لو فيزوال والهضم كيما نقولوا باش يجونا ساهلين في الماكله. كوم العدس ديالي كان طاب حطيته صفيته حطيته يقطر، وجبت هذوك سنينات تاع الثوم نعبزهم هكذا برك بلا فورشات، شوفوا كيفاش طابوا. وكم كانوا حبات كبار انا استعملت لا موتي برك ان بو بلوس كو لا موتي باش ما يتغلبش لو غو تاع الثوم على لي زوطخ زانغريديون في لا سالاد ديالنا. فوالا هذيك النص الاخر خليته دو كوتي. نجيبوا لهنايا لي ليغوم ديالنا، شوفوا ما شاء الله لي كولور فرانشمون ان فيستيفال. allez regarder برك ça donne envie de les manger. لهنايا كنت درت وحدات كسره، هذا وين راني ندوق فيها جات بنينه. شوفوا انا نديرها اي سخونه دايوغ، نديرها رقيقه كيما راكم تشوفوا. هذه هي الكسره ديالي. وبعد ما قطر لي العدس ما نديروش على ضربه، درت اون بروميير بارتي باش كيف يجي يجوا لي زانغريديون قد بعضهم، ما يتغلبش العدس على لو ريست دي ليغوم. نخلط هكذايا ونشوف. لهنايا شفت باللي ناقص شويه عدس، زدت لو ريست تاع العدس. انا كنت شمخت كاس بيان سور كي يتشمخ يتنفخ وكي يطيب يزيد يتنفخ اكثر. دونك الكاس تاع العدس او ديبي كي كان يابس عطاني هذاك لي دو بتي بول بعد ما تشمختو وزدت طيبتو. نحطو لو سالاديت ديالنا يبرد بيان في الفريغو، ومن بعد جبت ان اوتر سالاديي نفرغ فيه هذيك لا سالاد، و جو في ان بتي ديكور بولاد الدجاج ديالي اللي كنت قطعته ووجدته نحطهم الفوق هو والزيتون. وهذا هو فطورنا. ليامات هادو مازالت شويه سخانه، الصيف خلاص بصح سخانه مازالت، دونك نكملوا ناكلو هكذا ليجي. وما تحقروش هاد لا سالاد باسكو لي تري ريش. شوفوا لو نومبر دو ليغوم اللي استعملتهم، استعملت لو طون، استعمل كاين البيض كوم بروتيين. دونك فوالا سي ان روبا كي فو لا بين، يعني واحد كي ياكلو يشبع به. فاصون اللي ما قنعاتوش لا سالاد وحدها هكذا يقدر يزيد باغ اكزومبل دي فريت ولا شويه سردين ولا دي اسكالوب. انا ليا لا سالاد هذه وحدها كانت كافيه. زدت خبزت شويه كسره، شويه فروماج، نحطهم دوك فوق هاد لا بلونش. وهذا ما كان. دونك الى عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساونيش ان بتي لايك، ان بتي كومونتير بور مونكوراجي، وما تنساوش لي بارطاج مع صحابكم وحبابكم، واللي جاو بور لا بروميير فوا دخلوا في هذه القناه اشتراك وتفعيل الجرس باش يلحقكم كامل جديد.